في لاعب بيلعب بياخد مرتب كل شهر، والنادي اشتراه بمليون دولار، انما مش موجود لا مع النادي ولا موجود داخل مصر. وكشفوا ايهاب الخطيب وضرب بيه عمرو الدرديري في البرنامج قصاد مهيب عبد الهادي. لكن في لاعب اسمه عمر فرج، ده خلاص ده يعني اعير ده مره اخرى. ده في قائمه الزمالك، وموجود في قائمه الزمالك ودفع فيه مليون دولار، ولا جه ولا شفناه ولا اي حاجه ولا نعرف عنه حاجه. فمش عارف الاستاذ عمرو يفيدنا في الموضوع ده ولا ايه. لا هو تقريبا هو رجع الزمالك، خلصت ده هو اعارته، ده خلصت هو اعارته ورجع الزمالك، موجود وهو مقيد موجود تاني. في صفوف الزمالك، لكن هو ما جاش خالص ولا شفناش عنه حاجه. هيمشي في يناير، معروض للبيع في يناير. طب الفتره دي كلها هو فين؟ موجود. مش موجود. اللعيب ده مش موجود يا ما كابتن بتمرنش مهيب. يعني، بس هو موجود يعني مش على موجود. ذمه الزمالك، مش موجود في القاهره ومش موجود في على مصر. ذمه الزمالك. ايوه، لعيب مدفوع فيه مليون دولار وعلى ذمه الزمالك. مش ده اهدار مال عام؟ وبياخد فلوس منين؟ بياخد فلوس من نادي الزمالك، بيديله مرتبه ليه؟ وعلشان ايه؟ وهو اصلا مقيد على ورق بس مش موجود لا مع النادي ولا داخل مصر.